الاخ كريم افتح المايك. اخ كريم افتح المايك. يوسف. يوسف. اش بدلتي تهضرك بدلتي المالي؟ الهرقاوات قلعه السراغ الناس السبح لله مولي، والناس كيطلعوا كيقولوا السلام عليكم الله يعطيك الله يعطيك العذاب. خدام شي مخبزه كتقرقب تما، اطلع اصاحبي عرف براسك والمدينه ديالك ودخلنا في الموضوع. الهرقاوي بالهرقاوي الاخر تقول نتوما كتسرحوا. وراه هذا هو اللي دويت عليه انا، بحال هذا واش غادي في نظرك هذا النظام غادي عاد يخسر عليه الفلوس؟ هذا براسو صافي راه مخسور، هذا صافي ما يزيدش عاد هو يخسر عليه ولا يجيبو عنده ولا واش غيدير به بحال هاد الفئه هادي؟ شنو غيدير به؟ يستافد منها النظام مع الاسف والو، سواء عطاه سواء ما عطاش. هذا بالعكس راه غير زايد للخوتنا الاخرين شاد لهم البلاصه، راه خصو يدبروا كيديروا له. لا مشكله يا صاحبي، والله لا مشكله بنادم. يلا اخ كريم. السلام عليكم. عليكم السلام. ياسين. اخ كريم عرف راسك المدينه ديالك دخل في الموضوع. محمد من مدريد ياسين. زيد السي محمد. وراه كاينين نقائص في المغرب ولكن ما غاديش نساو الوطن ياسين. حنا ما كنهضروش على الوطن، حنا كنهضروا على الملك. واش الوطن عندك هو الملك انت؟ وبطبيعة الحال عاش الملك. واش الوطن هو الملك؟ اش كتكلم دابا على الملك ولا كتكلم على الوطن؟ لا بجوجهم. بجوجهم. وشنو العلاقه ديال الملك بالوطن؟ الوطن كنحبوه والله يخلي لنا الملك ديالنا السي ياسين. وشكون اللي جابك لمدريد انت؟ شكون اللي جرى عليك من المغرب؟ جيت بغيت كتقرا. تبدل المعيشة ياسين. جيت تبدل المعيشه، هربتي من الجوع؟ لا. وشنو مناش هربتي؟ هربتي من الكرامه ما شي عندك في حوايج البلاد؟ اسمع كاينين شي حوايج. اسمع. هربتي من الكرامه ما عندكش في البلاد؟ كيفاش؟ هربتي من الكرامه ما كايناش في المغرب؟ كاين القمع ياسين. لا الكرامه. كاين دابا الحوايج اللي لقيتها ياسين في اوروبا ما كاينينش في المغرب، فهمتي؟ شنو هما الحوايج هادو؟ بزاف د الحوايج ولكن رغم ذلك عطينا كنحبوا مثال، الملك وكنحبوا اخويا، الوطن. عاد قول لي راه ذلك، عطينا مثال. راك عارف راك عايش في اوروبا، راك عايش في لا فرنسا اخويا ما ياسين. عارف والو انا، فهمني انت تفهمني شنو لقيتي في اوروبا ما كاينش في المغرب. كاين بزاف د الحوايج ياسين. شنو هما؟ ذكر لينا هاد الحوايج هادو. كاين شحال من حاجه ياسين ما كايناش في المغرب. كاينه الصحه، في اوروبا كاينه الصحه. كاين التعليم، اللي بغى يتعلم كاين تعليم. كاين الحق في العيش الكريم. وراه كاينين مغاربه هنايا ولكن ما باغينش يتعلموا. اخي الكريم، واش كاين الحق في العيش الكريم في اوروبا ولا ما كاينش؟ كاين كل شيء ياسين. كاين كل شيء. وعلاش النظام ديالك ما دار لك كل شيء في بلادك وتبقى في بلادك؟ كيفاش؟ علاش ما دارش لك حق في الصحه وحق في التعليم وحق في العيش الكريم في بلادك؟ علاش النظام اضطر انه يجري عليك من بلادك؟ ما باغينش يقرا. لا حتى شي واحد ما جرى عليا ياسين. كيفاش يجمع ما يجري عليك؟ علاش شنو جابك انت دابا حاليا؟ شنو جابك لاوروبا؟ جيت نبدل المعيشه ياسين. تبدل المعيشه. علاش النظام ديالك ما يديرش لك المعيشه مزيانه في بلادك؟ اسمح لي هنا الله اعلم ياسين. انا انا كنقلب على راسي، انا ما باش تعرف راسك كتدافع على والو. بغيتي ترجع للمغرب واقيلا كترجع للمغرب انت ياك؟ كنمشي للمغرب. داكشي علاش كتدافع على الملك. دابا الملك ما قالش لك دافع عليه، الملك راه ما قالش لك دافع ماشي عليه. ماشي كندافع على الملك. علاش كتدافع؟ قلتي لي الملك. راه عاش الملك، راه هو علاش كتدافع على الملك؟ علاش كتقول لي عاش وانت ما عشتيش في ديك البلاد؟ ما عندك لا حق في الصحه لا حق في التعليم لا حق في العيش الكريم لا حتى شي حاجه. وجيتي لاوروبا ملي كنقول لك جرى عليك ماشي كنقول لك الملك هز حجر وجرى عليك، كنقول لك جرات عليك الصحه ما كايناش، التعليم ما كاينش، حق في العيش الكريم، الكرامه ما كايناش. هادو هما اللي يجراو عليك، والسبب ديال هادو هو الملك. هادو كانوا من بين الاسباب اللي جراو عليك من ديك البلاد، بمعنى ان الملك هو السبب في هذا الشيء. شنو بان لك؟ قراها صعيبه بن عمي، قراها صعيبه. نجي غنزك صافي خفتي. شوف ملي كتكون محترم، ملي تكون محترم نمشيو باحترام. ملي يكون باحترام ابن عمي كتحصل. تكون عياشي اصبح صم بكم عمي ولا يعلم. لا كيمشي للمغرب، قال لي كيمشي للمغرب عنده الوراق
كيطلع يدافع على الملك. علاش كيدافع على الملك؟ ما فهمتش علاش كتدافع على الملك انت؟ هربتي من البلاد اصاحبي، ريح تكمج اصاحبي، ضرب الصندوق على ظهرك ورجع للمغرب اصاحبي. سير عند الجمعيات، صيفط مرات الرزاق وخدم الله يسير عليك، كاع ما تتكلموا على هادشي كتكلموا عليه. اجا بالباو، اجا بالباو، اجا نصيفط امك للقمر، يلاه جاي التيك توك هذا. ترزق اصاحبي على راسك في اوروبا وعيش ونسى عليك الملك. ما تقول لا عاش الملك ولا يسقط الملك، ريحها هنينا انت. خلينا الناس اللي ما فاهمينش يطلعوا نفهموهم. اما الا كنتي مؤدب ومحترم وعندك عقل بحال هذا السيد هذا، راه غتحشرها في الزاويه معنا في اللايفات ديالنا. خليكم بعاد، خلونا الناس اللي ما كيفهموش، الناس اللي كيبغي يدافع على الملكيه وعنده شي حاجه باش يناقش، لانه راه دغيا نحشرك في الزاويه عندي انا. كبرني شو الحياة؟ انت اخي ياسين. الارض صفراء، الله يحضر السلامه. الارض صفراء يا ربي السلامه. شنو ضرب شي صاروخ نووي؟ ضرب شي صاروخ نووي تما. الاميه والجهل. شوف بنادم العقل ديالو فين كاين في حجرو، كاين في حجرو، العقل ديالو في حجرو. والارض صفراء الله يحضر السلامه. عمرني شفت شي ارض صفراء شفتها في المغرب. هو قال لي كنطلع نفسر لك شنو من يطلع بغا يجبد حجرو. اش كيقول عيشه الملك؟ مشكله اخويا، راه القرايه راه من النظام، نيت نفسروا النظام هو اللي ما قراهمش، هذا هو المشكل الكبير. وي راه النظام ماشي في صالحه باش يقري الشعب، حيت الا قرا الشعب غادي يهضر على حقه وهو ما عندوش الرباح يدوي على حقه. برافو عليك، برافو. وهذا هي الهضره ديال المعقوله خي ياسين، واش نفقوا بعضياتنا؟ صحيح. ايوا هذا الشيء اللي كاين اخي ياسين. كيفاش كيبان لك اخويا الوضع في المغرب دابا حاليا؟ الوضع الصالير كيعطيوه لك هو هذاك، يلاه تخدم تعيش، باش دير شي حاجه ما غدير والو، يعني هذاك الشيء اللي كتصور كتخسرو. ولا مرض بنادم شنو يدير؟ يموت. ما كاين اصلا، ما كاين السبيطارات، ما كاينش رعايه صحيه، ما كاين والو. وخصك تخلص، الا خلصتي راه غادي غيداويوك، ما خلصتيش راه تموت، ما تبقيتي تما. وكاينه واحد الكاطو ديال امو سموها امو. وداك الشيء ما درتوش انا خويا، داك الشيء خرافات، راه الواقع ماشي هو المواقع. ياك والله هي هضره الحق اخويا ياسين. شكرا لك خويا العزيز، ربي يحفظك خويا محمد. تحياتي لك. الله يفرح. تحياتي لك اخي ياسين، انا قريب لك. ربي يحفظك خويا العزيز، مرحبا بك خويا العزيز. الله يحفظك. هو عندك موضوع زوين للنقاش. عرف براسك اخويا، عرف براسك ودخل في الموضوع. واخا ابراهيم خويا عايش بالديار الكنديه. زيد اخويا. هو الموضوع عندك هو زوين تناقش، ولكن هو موضوع شويه طويل، لانه وفعلا كاين مشكل، ولكن خصنا نلقاو طريقه للتغيير. كيفاش كتبان لك طريقه التغيير؟ واحد انا كيبان لي طريقه التغيير انه بصح التطبيب ما كاينش في المغرب، والقرايه ما كايناش في المغرب، والمعيشه صعيبه في المغرب، وهناك مناطق نائيه ما عايشينش مزيان. والمشكل راه ماشي غير من الراس الكبير، المشكل حتى من الناس اللي دايرين به. وي الناس اللي دايرين به هما اللي فاسدين اغلبيتهم. كتقول لي والملك يعلم كيعرف بان الناس اللي دايرين به هما اللي فاسدين وما فراسوش. وهدا عليا واش كيعلم ولا ما كيعلمش؟ كيفاش هدا عليا؟ انت عرفتي، شوف انت عرفتي بدوك الناس باللي دايرين به فاسدين، ومني كنسولك على الملك واش كيعرف ولا ما كيعرف كتقول لي دابا هدا عليا شنو؟ كتمرقن عليا ولا شنو؟ لا ما كنتمرقنش عليك، انا كنتناقش معاك بكل. لا انت كتمرقن. انت تعلم باللي راه الناس اللي دايرين به فاسدين، ولا تعلم بان الملك يعلم ام لا يعلم؟ اغلبيتهم، ما قلتش كلهم. هكاك هذوك الناس اغلبيتهم فاسدين. هذا الملك واش جايب لهم الخبر ولا ما جايبش لهم خبر؟ ودابا شي كيكالي على شي. كيفاش بمعنى الملك ما فراسوش؟ اشنو ما فراسوش؟ فراسو ولا ما فراسوش؟ ها قول لي واش فراسو ولا ما فراسوش؟ سؤال شويه صعيب. لا جاوبني عليه يا ابن عمي، واش فراس الملك ولا ما فراسوش؟ اذا بتقول لي ما فراسوش ما عرفتش، يقول لي فراسو ما عرفتش انا. يقولوا ما فراسوش؟ غالبا غتكون فراسو، ولكن غالبا تكون فراسو، بمعنى انه هو اكبر مفسد. بمعنى هو اكبر مفسد، بما انه الملك فراسو بانه كاين الفساد ومخلي الفساد في البلاد، بمعنى الملك اكبر في مفسد، هو اللي خصو يديكاجي. وإلا قلت لي ما فراسوش، نقولوا كاع ندوزو الخطوه الثانيه، نقولوا ما فراسوش، بمعنى انه هذا الملك غبي خصو يمشي في حاله. شنو بان لك؟ اختار الاول ولا الثاني؟ هو في كلتا الحالات خاص ذاك الملك يمشي. الا كان فراسو خصو يمشي، الا كان ما فراسوش خصو يمشي. الا كان فراسو بمعنى انه ملك مشارك في الفساد، واذا كان ماشي فراسو بمعنى انه الملك غبي ولا يقدر ان هذيك المسؤوليه.
الى هنا انا متفق معك، ولكن علاش كنت كتقول بالضبط يمشي، علاش ما كتقولش الاصلاح؟ الاصلاح حضرتي في 20 فبراير؟ لا ما حضرتيش؟ لا. كتكلم مع واحد من 20 فبراير دوزنا الروينه، كنا كنطالبوا بالاصلاح. شنو صلحنا في 20 فبراير؟ ياك جابوا لنا الدستور على المقاس ديالو، علاش ما يقبلش بملكيه برلمانيه الملك ديالك؟ علاش الملك ما يقبلش بملكيه برلمانيه؟ لا هو الملك راه ما ديالي ما ديالك، ديال المغرب. والملك علاش ما يقبلش ملكيه برلمانيه؟ اش غنقول لك؟ لا صعيبه القضيه، صعيبه، لا نقبل بها. مشكل بكل صراحه، هناك مشكل، وهذا الشيء كيضر في القلب. شكون السبب ديال هذا المشكل؟ شكون؟ ايوا نظام. ها انت بديتي كتدخل للقراب، شتي؟ انت بديتي كتدخل للقراب عاوتاني، انت بديتي كتقول النظام، وليتي كتقول المسؤولين اللي دايرين به، دابا وليتي كتشجع شويه. وهو نظام فاسد من تحت. راه هذا الرجله، هذه كيسموها الناس الرجله، الانسان يهضروا بالرجله، لان ملي كيقولوا واحد السيد مفسد وواحد ماشي مفسد، هذه راه ما كايناش. راه ما كيمكنش شي واحد يكون كيحكم واحد البلاد ولا يعلم بالفساد. راه دريس جطو جاب للملك واحد الملف ديال الفساد قبل ترشح اخنوش في 2019 في الانتخابات، جاب ليه ملف ديال الفساد عامر، وكان على راسهم شكون؟ كان على راسهم اخنوش ضارب 20 مليار، قالت بوم في الجرائد الدوليه تكلموا عليها. وهل الملك قام بالمحاسبه ديالو؟ لا. علاش الملك خلاه يترشح في الانتخابات؟ ياك الا عندك شبهه ديال الفساد هناك مصالح. لا اسمع هناك مصالح. اسمع الا كانت شبهه بسيطه ديال الفساد او لا عندك شي محاكمه، ممنوع عليك تدخل، ممنوع عليك ترشح، ممنوع عليك ترشح. مني كتقول لي انه كاين تما مصالح، بمعنى انه الملك هو اللي دافع به، هو اللي بغى يخدم المصلحه ديالو باش ما تسقطش ديك الملكيه عندنا في البلاد. هناك مصالح. لانه الاحزاب عندنا في المغرب مجرد اوراق سيترونج كيلعب بهم النظام المخزني، دي ماريونيت كيحركوهم كما بغا. انت بديتي كتقاد دابا واحد الشيء، بديتي كتقاد بمعنى حنا اش كيصلحوا دوك الانتخابات، واش كيصلحوا داك الشيء كامل اللي كيدار عندك المسرحيه كدار في المغرب، اش كتصلح اخويا العزيز؟ ما كتصلح حتى شي حاجه. وشنو غنديروا؟ نحاولوا نصلحوا من التحت بعدا شويه شويه. لا اصلاح السياق كيبدا من الفوق ماشي من التحت. بدا اخويا من بغيتي. سبقنا النتريت. ما عرفتش اخويا دابا، المهم دابا واش بان لك على الاقل شوف انا نشرح لك غير وجهه النظر ديالي. على الاقل اللهم لا مش كنقولوا ولا العمى، على الاقل تلقى فين تدي امك للسبيطار، تلقى فين تدي ولادك للمدرسه، على الاقل بعدا شي حوايج واخا نعيشوا. وراه عمى صاحبي، هذا راه ماشي عمى اخويا، واش عارف شنو كتقول؟ هذا راه عمى ماشي عمى. عارف اش كنقول، ولكن راه الخوف عاوتاني الا تقرب لا راه مصيبه. وصاحبي تقرب لكاع، راه ما كايناش شي دوله، اسمعني، راه ما كايناش شي دوله اللي كتجي بدون تقربيل. نزيدك، اما مني كتقول بحال هذا الشيء غادي يوقع فيه الفتنه وغادي توقع المشاكل، راه ماشي منا حنا، راه من ذاك النظام. تصور معايا الشعب دائما كيخرج بالسلميه، والشعب عنده شي كذا، واش عنده شي نحاس؟ ما عندوش نحاس، طق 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 طق. المهم فاهم باش ما نقولهاش في اللايف. ياسين خويا حنا راه شعب، انا شوف انا مغربي وانت مغربي وحنا شعب، راه اقليه اللي شويه في هذا الوعي، الاكثريه راه غدا تطلق. شوف راه تطلق لهم المشاكل، راه ياكلوا بعضياتهم. هذا هو اللي يخوف على المغرب. ولا اخويا العزيز، داكشي كان في فرنسا، داكشي كان في اسبانيا، وكان في هولندا، وكان في بلجيكا. هادشي كون في الدول العالم كامل. الناس طاروا داروا المقصله في فرنسا، داروا مقصله للملك ديالهم، قلعوه من بلاصتو. وجينا دابا حنا كنبروفيتيو فيها كمغاربه، كنبروفيتيو في فرنسا وكنعيشوا للملك. باش نكونوا واقعيين اخويا، زعما هذا الشيء راه محزن في القلب. داك الشيء اللي شفت ديال الحريق، وهذا الشيء اللي كنشوف كنسمع على خواتاتنا وعلى مواتنا وعلى المرأة المغربية، راه الشيء راه كيضرب في الخاطر بكل صراحة خويا. زعما لا اله الا الله محمد رسول الله، يدير تاويد الخير. امين. اتيستا يا ربك يا عم ربي. يلا سير الله. اول عياشي محترم، شي عياشي المحترم هو هذا. دخل مع العياش، دخل معاه في النقاش الصحيح، كيلقى راسو محاصر من كاع النواحي، كيخرج ليها ديريكت. انا واقعيه هو هذا. علاش دابا العياش ما كيبغيش يتناقش معنا؟ علاش؟ واحد التعليق قال لي عايش برا وتتزرف عباد الله، جي للمغرب وناضل. ويشو نتحداك طلعت تبان بوجهك، نتحداك كيف ما كنت كنبان بوجهي في المغرب، انا كيف ما كنت كنعطي لسيدك في المغرب، نوريك فيديوهات
فاهمك انا عارف. ما يعيش. السلام عليكم. عليكم السلام. ديالتي لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. عمر من اكادير. فين كتعيش دابا حاليا؟ انا حاليا كاين في باري. باري. زيد اخويا. لماذا العياش يعيش وهو لا يعيش؟ لانه القلعه كتسناك ودي ياسين فيتملل. يعرف كاين في باري. كتسناك القلعه ودي ياسين، القلعه راه كتسناك. مانيش كيداوي كيعد كازاينا. مانيش كيداوي كيعد كازا. انت راجل دخل المغرب. ترى كتثبت بان النظام ديالك ديكتاتوري ما يقدرش يدخل المغرب. اسمع القربوز اسمع. تثبت بان النظام ديالك نظام ديكتاتوري، لكن انت راجل دخل المغرب. لا النظام زوين. سير هو خدم مخبزه، خدام واقيلا بالليل، هذا كيخدم بالليل. مشكله صاحبي. قرعه كتسناك. انا عمري سمعتو قال باري. عرفتو واش باري؟ عرفتو واش من دوك القربوزيستان ديال باري؟ تهضر معاه يقول لك باري. يكونوا في المغرب يخرج من اكادير ولا من تيزنيت ولا من دافراوي. فين مشى لكازا، كيجي بحال هاد الكراب زادو، هاد القربوزيستان هادو ولاد الحاج التابت. ولاد الحاج التابت هما هاد النوع هذا. هاد النوع هو ولاد الحاج التابت. كيمشي لباري وكيرجع من باري كيدخل المدينه اللي فيها. يوريكم اش كيديروا. كيخدموا في باري، كيخدموا في كازا، عفوا كازا. كيخدموا في المحلابات، كيخدم في المحلابه، يخدم العام كامل. كيسمع هذيك اللهجه ديال الكازاوا، ديك اللهجه ديالهم كيدي شي كلمات من عندهم وما كيخرجش. كيخاف شي واحد يصرفقوا في كازا ويعطيه العصا، ما يقدرش يخرج، ما يقدرش. كيضرب العام كامل هو خدام. وكينزل للمدينه ديالو. تحيه لك خويا ولد العيون. كينزل للمدينه ديالو. انا كنت في كازا، عشيري. كيبدا يدير داك اللعيبه، داك التنقاز اللي كيديروه كازاوا في سميتو في كازا. كيجي هو كيديرو في المدينه ديالو وكيبوز على الدريات بديك لاكسون ديالو ديال كازا، وكيدوك الكلمات كينقلهم دوك كازا. عشيري. وكيجي محسن ودير واحد اللعيبه بحال راس القبع، وداخل حتى هو كيسعب راسو راجل. وكيجمع واحد شويه وكيجي على دول البلقان، حفيان. كيجي يدير بابا على دول البلقان حفيان وتكرفاص وشدوه، يقدروا يشدوه خرطوه وداو يرزقوه وتكرفسوا عليه حتى كيوصل باري. دابا شنو كيدير في باري؟ دابا راه جالس كيسكنوا قسما بالله الا كيعاود لي السيد قال لي كتكون مخبزه لتحت، كيكون البيت الفوق. كيسكنوا في البيت، كيسكنوا فيه 15 واحد. 7 كينعسوا في الصباح، كينعسوا بالنهار، و7 كينعسوا بالليل. دابا هذا راه خدام بالليل تلقاه خدام. 7 ينعسوا بالليل و7 كاين غير البلايص بحال السردين. وكيجمع الفلوس وكيصيفط لينا في المغرب، كيقول لنا عطي لا باري. هذا القربوز هذا الله يعطيكم العز. اما الدلار نضرب لكم حتى الودنين. شوهتوا بينا صاحبي، شوهتوا بينا. غربه هاي القوار المغربي يا صاحبي يضل نهار كامل هو حطها في الجول يا رياض. السلام عليكم. عليكم السلام. تحياتي مرحبا. شنو المشكل ديالك مع المغرب؟ مازال عرف براسك فين كتعيش حاليا؟ المغرب دابا انا في المغرب. ورينا المغرب كاع نشوف نعرفوا نتاكدوا بلي راه المغرب هذاك. كيفاش غادي في الخدمه انا دابا؟ هي ولكن نتاكدوا بلي راه المغرب هذاك. شنو غنوريك مثلا؟ شنو بغيتي؟ شي طوموبيله شي اما راه حتى اللي ماكازا راه داير في فرنسا، حتى في المانيا، في هولندا، في بلجيكا. لا المغرب. اكد لينا بلي راك في المغرب اخويا العزيز. شنو ناكد لك؟ شنو غنوريك اصاحبي؟ ما كايناش طوموبيل حداك تما. انا دابا هذا سميتها اجيستي اوتوموتيف، هذا كنصاوبوا الجاج ديال الطوموبيلات هذا. ورينا غير رجليك شنو لابس فيهم. بلاتي زعما شنو صبر شوف السباده ديال السيكوريتي بلاتي. هادي سبر ديال السيكوريتي. لا المغرب هذيك ماشي ديال السيكوريتي هذيك. زيد اخويا زيد الاخ الكريم. لماذا الشعب المغربي يعيش؟ غنطفيو لك الكاميرا باش ما بلا صبر نطفي لك الكاميرا. المغرب. زيد اخويا العزيز نطفي لك الكاميرا باش ما طفيها، دير ديزاكتيفي. لماذا الشعب المغربي يعيش الملك وهو ما عايش؟ هذا هو السؤال ديالنا. يلا اخ كريم، يلا الاخ كريم.
عاودين كاينش هذا السيد هذا. الانتصار وفي نفس الوقت علامات الحق، وفي نفس الوقت انه هاد الاشخاص ولاو كيعرفوا الحقيقه تاع النظام الديكتاتوري اللي مع الاسف اللي حاكمهم وحكم الاحرار، وكيحاول اي واحد كيقول كلمه ديال الحق راه كيتم السجن ديالو. ولكن الحاجه اللي انتبهت ليها هو هاد الناس هادو خلاص صافي النظام او بالذباب او ما بقاش محتاج ليهم. علاش؟ لانه النظام حالي كما نقولوا حنايا متجبر اكثر من اللي كان. ولا اي واحد سواء حتى هما راه شتيهم راه شحال من واحد كيقول عاش الهالك في المغرب راه كيتم الاعتقال ديالو، راه كيقولوا عاش الهالك وكيهدموا عليه الدار، كيقول عاش الهالك وراه شفتي الفضايح اللي كاينين. يعني اي واحد واخا تقول صافي النهار الاول كانوا كيقولوا حنا غنقولوا عاش الهالك وراه غيعطيو لينا حقنا، لانهم كانوا كيقولوا لهم هما بان مثلا حراك الريف وحراك جراده، مثلا حراك جراده كانوا كيقولوا لهم راكو خصكم ضروري تهزوا الاعلام، ضروري تهزوا الصور تاع الملك باش انهم ما يقولوش لكم بانكم انفصاليين. ورغم انه مدينه جراده هزت الاعلام وكانت الناس كتمجد للهالك وتم راك شتي تم الاعتقالات والدهس وما وقس على ذلك. صحيح. هذه هي النقطه اللي ولاو هاد الناس كيعرفوها. يعني راهم ولاو كيعرفوا الحقيقه، واخا تعيش واخا دير ما عرفت شنو بغيتي دير راه غايتجي النوبه ديالك، لا نقاش فيها. كي تجي النوبه ديالك ولا تجي حداه راه غيقزر يماك. راه شفتيهم دابا تما في البلاد، راه شحال من واحد هذاك اللي كان كينزل ويعيش جا عنده هزو داه لصطافيت. يعني شحال من حاجه كتشوفها راه كتكون ضده هو. يعني راه الناس ولات كتعرف الحقيقه بان محمد السادس هو سبب هاد الكوارث كامله اللي كيعيشوا فيه. قلتي عاشه غادي يطحنك، قلتيش عاشه راه غادي تبقى بكرامتك، وهكذا وزيد. ما كاينش النقاش فيها مع الاسف. راه كلهم ولاو كيعرفوا الحقيقه، ما عرفناش اش غدير ليهم. يعني هذا هو علاش نقارضوا. وبزاف انا راه شفت حتى انا اللايفات ديالهم ما بقاوش كيما نهار الاول كانوا كيشدوا الاشخاص ويهضروا عليهم، او مثلا حنايا اللي كيسميونا انفصاليين كانوا يضلوا يديروا علينا اللايفات، وكانوا انا كأم هذا كانوا يضلوا يديروا عليا اللايفات. ولكن دركي واخا كنشوفوني بالعكس ولاو كيقولوا لينا جات طلعي. علاش غنطلع انا دابا حتى عرفتي الحقيقه عاد نولي انا نطلع عندك؟ يعني بزاف تاع الامور تغيرات. يعني هاد الناس هادو راه ولاو كيعرفوا راه كارثه، راهم هما براسهم ما بقاش عندهم الوجه اللي يهزوه، ما بقاش عندهم. هذا الكلام اللي قلتي اختي نجاة والبارح وقعت لي مع واحد المنصه ديال العياشه كيتكلموا على اسعد الشرعي، ومنصه معروفه ديال العياشه. شافوني دزت عندهم كيقول لي طلع ياسين طلع اعطينا الراي ديالك في اسعد الشرعي. واش انا نطلع نناقش مع عياشي بعدا واحد كتفاهم معاه نطلع نناقش معاك انا اسعد الشرعي قلنا لكم شحال هذه، قلنا لكم بانه راه اجنبي والاجانب راه كيستغلوا فينا. وبغاوش يفهموا، دابا تفهموا تشتتوا كاملين. وحتى المخزن كنظن انه ما بقاش كيعطي المخزن بحال قلتي نقص دوك الذباب الالكتروني ديالو، وتشتتوا كاملين ولاو مشتتين في الافكار ديالهم، ما فاهمينش كل واحد اش من جهه من كيجر. شوف هو المخزن دار لهم بحال هذاك داك الفار اللي ولا فار ملي تحط له كل مره تحط له واحد شويه، كل مره تحط له واحد شويه حتى كتحطو في هذيك المصيده كتشبرو صافي كتلوحوا القط ياكلوا. هكا صرا لهاد بهذا المصطلح صرا لهاد العياشه. كانوا كل مره كيديروا لهم شويه قول دير فعل ترك. اليوم صافي كاين النظام خدا، راه شتي دابا اش داير في البلاد وصافي اللي جهلوا الجهله ولات الجهليه بزاف. راه كتشوف الناس الشباب مساكين كلهم ضايعين صافي. يعني النظام عارف بان هذا الشعب ما غاديش يزيد عاد مازال يثور عليه، سوى اللي كانت كما قلتي انت ثوره ديال الجهاله. يعني ما كانش شي ثوره بعقلانيه او شي ناس اللي هما غادي يقودوا هذوك مثلا هذوك الحراكات ولا هذوك كلهم الناس اللي بعقلهم. راه اللي تم التصفيه ديالو واللي تم لا التهجير ديالو راه تم التهجير ديالو، واللي تم السجن ديالو راه تم يعني كل واحد كيفاش داروا له. دابا بقاو غير هذوك الفئه اللي هما اصلا هما رباوهم
على قله الحياء. كلا مره كتشوف كيجي يدخل يناقش معاك، كيناقش معاك بغير احترام، كيطلع مره كيبقى يسبها، كيطلع يعني هذا خلاص. هذا اصلا النظام ما غيستافد منه والو، سواء خلاه معاه او حيدو من عنده. اصلا هذا ما عندوش الفكره او ما عندوش عقل باش غادي يقود واحد الحاجه او غادي يدير واحد الانتفاضه. ما كاينش. دابا كتشوفوا كل واحد كيعيط على راسو، اللي جاتو الفرصه راه كيسلت. دابا المخير فيهم حتى هاد الناس اللي كيحبوا بما يسمى بين قوسين الوطنيه، راه كلهم الا جاتهم الوقيته راه غادي يهرب. راك شفتيش دايرين في سبته، يعني كل واحد غادي تجيه الفرصه غيهرب. ما بقات لا وطنيه لا ولا. كلهم ولا كيقول لك حنا بغينا نهربوا وما عندناش العيش وما عندناش الطبيب وما عندناش ايوا وعاش يا سيدنا. يلا ايوا نوضوا. شكرا لك اختي. شكرا لك اختي نجاة. نشوف هذا السيد لو محمد. السلام عليكم اخي عليكم ياسين، السلام. لاباس عليك؟ بخير بخير مزيان الحمد لله. الحمد الله لله. يشفي اخي تحياتي. محمد اخي من المغرب. من المغرب انت؟ من المغرب اخي. مرحبا خويا. اعطينا جاوبنا على السؤال خويا العزيز. بدي اخي ياسين شنقول لك، هاد الناس هادو راه ما كيقولوش الحق. هو طالع من هنايا، طالع نتما على برا، راه على هادشي هذا. راه ما كاين صحة، ما كاين تعليم، ما كاين العيش الكريم، وحتى كريم ما كاينش. فهمتي؟ هادي هي الحقيقة. بلا بنادم بلا ما يبقى يدرقو الشمس في الغرب، راه العالم عارف هاد القضية هادي. علاش بنادم كيبقى يسطح فوق المقلة سخونة؟ علاش؟ هي العافية تحت منك وانت كتسطح. علاش كتسطح؟ علاش ما تكونش راجل وتقول الحق؟ علاش زعما؟ علاش؟ باش حيت انسان عايش على برا خصو يهود لنا المغرب باش مثلا يدور باش يشري الدار. وشوف اللي كيسري علينا حنا كشعب مطحون اللي ما قدرش يهضر ويبين وجهه، حيت الا بينتي وجهك دقيقه المكانه او لو واخا ما تبينش وجهك يقدروا يجبدوك. حنا عارفين القضيه هذه. فهمتي؟ علاش؟ وما جا واحد الوقت اللي هادو اللي دابا حاليا كيدافعوا على هاد الناس هادو، على هذا الظلم وعلى هذا الظلامه، راه يجي واحد الوقت اللي هما بيدهم الديور ديالهم عيدوهم له، هما بيدهم عيدوقوا من الكاس اللي كنشربوا حنا منه دابا. هذه هي الصراحه. ربي يحفظك خويا العزيز. انا سمعتو كيهضر، ولكن كيهضر بواحد اللهجه ماشي. هو عارف راسو ما كيقولش الحق، عارف راسو ما كيقولش الحق. من النبره ديال الصوت ديالو هو عارف راسو ما كيقولش الحق، حيت الحق صعيب. الحق عند مول الحق. انا هاد الدستور اللي عاملينه اللي ضحكوا علينا في 2011، انا واحد الانسان تعليمي على قدي اخي ياسين، ما كتبش عليك، ولكن كنبحث الحمد لله واعي. انا ماشي شي واحد مراهق صغير ولا هادي، راه السن ديالي راه تقريبا 50 عام، راه عارف شني كاين، راه بوليداتي، ولكن عايشين مطحونين. واش غتعيش انت ب 3000 درهم تكري بها وتعيش منها وتعيش منها اسره، وتمشي للقضاء ما ينصفك يا خور يدي لك ديالك، تمشي للقضاء يردوك انت ظالم يا خوري هجرك من دارك. هادشي هذا راه كنشوفوه. والله ما عنده قلب يهضر، ما عندوش القلب يهضر. شي واحد ما عندوش القلب، شي واحد يهضر تقول الحق تمشي للحبس صافي من الاخر، بلا ما نبقاو حنايا الانسان. ربي خويا العزيز. واخاي سمحنا الله يحفظك. شكرا لك. تحياتي لك. تحياتي لك يا اخي الله يعاون. شفتوا الفرق بين مواطن من داخل المغرب ومواطن من خارج المغرب؟ هذا هو الفرق. هذا من داخل المغرب، والاخر اللي طلع قبيلات من خارج المغرب، هذا مغربي. شفتوه؟ سمعتوه شنو كيقول؟ السيد قرب يبكي،
السيد قرب يبكي، مني كيبكيو الرجال في ديك البلاد راه ما بقى في ديك البلاد والو. ديك البلاد راه خلات. ليلى ريم تحياتي لك اختي. ديك البلاد ما بقى فيها والو. الله يعاون ديك البلاد. ديك البلاد مابقاش تصلح. مني تسمع الرجال كيهضروا من داخل المغرب كيقولوا كاين حق. نتوما كتعيشوا في اوروبا كتدافعوا على الملكيه. علاش كتدافع على الملكيه؟ شنو عطاتك هاد الملكيه؟ وحده قالت لي دخل المغرب قالت لي دخل المغرب وهضر. ما تعرفي حتى تكتبي ما تعرفيش تكتبي. دايره حساب وهمي سريقه بسميت السريقه الموصوفه، ما تعرفي حتى تكتبي. دايره ليا قبل القاف وجايه باغي تناقش وجايه باغي تتكلم. حتى هي قالت لك يا الذبابه ديال الحموشي، يا المرخص، يا تريكة الحاج الثابت، يا ولاد حاج بوسبير، يا الصناقيله، يا الرخواص. الصنقولي بالصنقولي الاخر بنت الصنقوليه قالت لك سريقه ودخل المغرب وهضر. وراك عارف المغرب نظام ديكتاتوري، غندخلو غيجلسونا على القراعي غيعذبونا. راك كتشهدي بان النظام ديالك نظام ديكتاتوري قمعي. شبغيتي مازال اكثر من هكا؟ خويا ياسين انا نخلي المساحه ونخلي لك. سمحي لي اختي نجاة ربي يحفظك. براحتك يلا تهلا لي في ربي راسك. يحفظك اختي نجاة بارك الله فيك. شكرا لك. سمحي لي اختي نجاة ربي يحفظك. بنادم كيطلع وكيدافع على الملكيه من خارج المغرب غريب، والله العظيم الا غريب كتستغرب.